اخوان المغاربه، السلام عليكم. مهزله كرويه، مهزله، كارثه، هذه مصيبه، مصيبه، هذه كارثه، مهزله كرويه. الماتش ديال البارح، المغرب ضد فرنسا، مهزله. علاش لاعبين هذا الماتش؟ ملي ما باغيش تلعبوا، علاش لاعبين هذا الماتش؟ علاش باغيين تمرضونا؟ علاش ما لعبتوك اصلا؟ ما تمشيوش كاع، خرجوا 3-0، ما تمشيوش، خرجوا forfait 3-0 وما تمشيوش وما ديروش هذا المستوى هذا. حتى واحد ما قدم حتى 20% من المستوى ديالو، باستثناء بونو. حتى واحد من اللاعبين ديال المنتخب المغربي ما قدم حتى 20% من الامكانات ديالو، باستثناء بونو، باستثناء بونو. لو كان ما كانش بونو في الشبكه، 6-0، نخرجوا ب 6-0. هذا هو المنتخب المغربي، ما كانت لا هويه، لا خطه، لا tactique، ما كانش والو، ما كان والو. حكيمي كان بحال لاعبين، حنا ناقصين، لاعبين ناقصين. فين هو بوعدي ديال البرازيل؟ فين هو بوعدي؟ فين هو اوناحي؟ فين هو المزراوي؟ فين هو حكيمي؟ فين هو دياز؟ والو. وتصور لاعبين واقفين، لاعبين واقفين كيتسناو في الوقت. شوف شوف، امور راها واضحه، راه بنادم واخا يكون عمره ما تفرج في الكره، راه باينه، راه باينه. راه شوف، حنا لعبنا دابا في هذا المونديال ست المباريات، شفنا الحراره، شفنا القلب، شفنا التمغربيت، شفنا القوه، شفنا كل شيء، شفنا ال tactique، شفنا اللعب. والله العظيم لو كان لعبوا غير ديك الجهد باش لعبوا مع البرازيل ولا مع هولندا، والله تربحوا فرنسا. فرنسا راه ما كانتش. واش تصور كيشدوا الكره، كيلعبوا في ال milieu terrain، جوج باسات كيرجعوا للدفاع، يرجعوا للدفاع، الدفاع تا هو كيلعب بواحد التمريرات ثلاثة اربعه، يرجعوا لبونو، بونو كيشدها كيفزعها. لمن كيفزعها؟ كيفزعها لفرنسا. كيرجعوا ثاني يضغطوا عليك، يبقاو ضاغطين عليك، ضاغطين عليك، ضاغطين عليك. الاستحواذ شكون كان؟ واحد 70 ولا 75% ديال فرنسا. المغاربة ما شدوش كره، ماشي ما شدوهاش، ما بغاوش يشدوها. وما كانش ديك فاش كيهجموا علينا، فاش كناخذوا الكره، normalement المغرب اش كيدير؟ passe جوج الشبكه، passe جوج الشبكه. كانت السرعه، كان والو والو. في هذه المباراة ما كان حتى شي حاجه، حتى حاجة ما داروها. هي هذيك، لعبوا بلا هويه، بلا خطه، بلا والو. لاعبين دايخين، كيتسناو في الوقت، واقفين هكا. فين هو وهبي؟ ما شفناش وهبي واقف وتيغوت وتيصحح اللاعبين. واش هذا هو المنتخب المغربي؟ المنتخب المغربي ما كانش دفاعيا. الماتش بالنسبة لي انا، الماتش مبيوع لفرنسا. والله العظيم ما لعبناش معاهم حتى بديك الحرارة اللي لعبنا معاهم في 22 في المونديال ديال قطر. والله ما لعبنا، واخا خسرنا في المونديال ديال 22 ضد فرنسا، ولكن قنعوك المغاربه. الا كان زياش وكان حكيمي، لعبوا، داروا كل شيء لفرنسا، استحوذنا بالكره، درنا التبريرات، دافعنا، هاجمنا، درنا كل شيء في المباراه. لولا التحكيم اللي كان منحاز لفرنسا في المونديال ديال قطر، كنا ناكلوها ماكله، ناكلوها بلا ملح. في هذه المباراة هبطنا ايدينا الارض، الدراري ما لعبوش حتى ب 20% من الامكانات ديالهم. كنا دون المستوى. ماشي هو هذا المغرب، ماشي هي ديال المنتخب المغربي، ماشي ما كانش ديك الحراره. الناس لاعبين مقصرين. كون جبنا غير الوداد ولا الرجاء ولا المغرب الفاسي ولا هذا يلعبوا حسن، ولا الجيش الملكي يلعبوا حسن من هذا الشيء هذا، حسن من هذا المنتخب كله في هذه المباراة. والو، ما داروا والو في هذه المباراة. وماشي ما داروا والو، ما بغاوش يديروا، لان الماتش كان مبيوع. الماتش المنتخب المغربي ضد فرنسا كان مبيوع. هذا هو التقدير ديالي، وعدد ديال الناس سمعتهم كيقولوا هذا الكلام هذا، وهذا هو التقدير ديالي. الماتش كان مبيوع. فين هو حكيمي؟ فين هو زياش؟ فين هو دياز؟ فين هو ديك المراوغات ديال اوناحي وديك التمريرات وراء المدافعين ديال فرنسا؟ فين هما دوك التمريرات ديال اوناحي؟ والو، ما كان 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 والو. كانوا طافين، كانوا مهبطين يديهم، كانوا منهزمين قبل ما يلعبوا الماتش، كانوا عارفين النتيجة قبل ما يلعبوا الماتش، كانوا عارفين راسهم خاسرين. حكيمي سال المباراة بدا كيضحك ومشى كيف يبارك المنتخب الفرنسي. واش انت مغربي ولا فرنسي؟ راه les capitaines ملي كيخرجوا في كاس العالم كيخرجوا كيبكيو، كيبكيو. راه ميسي راه ربح مصر وخرج كيبكي. ميسي ربح، ما علاش؟ لانه 79 دقيقة هو خاسر ضد مصر، 79 دقيقة كيقول ناري الحلم مشى، ناري الارجنتين خسرات ضد مصر، ناري خرجنا من المونديال. une fois داروا ديك الريمونتادا ورجعوا صدقوا رابحين ب3-2، سالا المباراه، بكى على ما داز عليه في هذه المباراه، بكى الدموع ميسي. رونالدو فاش خرج وسالا ال carrière ديالو في كاس العالم ومع المنتخب البرتغالي بكى الدموع، وحتى في قطر بكى الدموع، لانه تيقول لهم سمحوا لي ما قدرش نفرحكم. بكى لان ماشي كيشوف المباراه هو ما خاصو خير ولا الفلوس ولا البريمات ديال المباراه، كيشوف الشعب حزين، غيبات حزين ديك الليلة كيبكي، وانت حكيمي خارج كتضحك. زاكل ديك المرة بيلانتي، كنا غير حبسها الحارس، نقول بعدا راه حبسها، راه لاحها في الشبكة بعدا وحبسها الحارس ومخرج على الكادر. وحكيمي، حكيمي شوف حكيمي خصوصا في المباراة تاع فرنسا كان مهبط يدو الارض، ما كانش لاعب داك اللعب، باسات كانت يعطي ماشي هما هادوك، كيلوحها غير الوسط والوسط كيرجعوا للدفاع. هذه الخطة اللي كانت عندهم، الوسط الدفاع بونو، وسط الدفاع بونو، ما كان لا هجوم لا والو، لا مرتدات لا ما كان والو، ما كان والو، ما كان والو. مرتدة شوف والله كون كانت عندنا راس حربه ونديروا شي مرتدة سريعة والله تربحوهم. كانوا هما محلولين وكانوا خاوين الدفاع كلهم هاجمين. ما شوف والله العظيم كون لعبوا اللعب ديال النفس والله تربحوا فرنسا، والله تربحوا فرنسا. فرنسا تاع هاد المباراة ماشي فرنسا، تفرجنا فرنسا يمكن 5-0 3-0 4-0 ما كاينش، ما كترحمش فرنسا، ضربه جوج الشبكة، ضربه جوج الشبكة. فرنسا هنا راه كانت طافية وحنا المغرب كنا طفى منها. فرنسا لعبت ب 50% من الامكانيات ديالها، حنا لاعبين ب 20% من الامكانيات ديالنا، لعبنا ب 20%. كاين شي لاعبين اللي كانوا غير عالة على المنتخب، كانوا ها واقفين، ما عرفناهمش شنو الدور ديالهم في هذه المباراة، كانوا ها واقفين. المهم على العموم فرحونا ست مباريات في هذا المونديال، لعبوا داروا كل شيء الا باستثناء هذه المباراة. التقدير ديالي كنقول تباعت المباراة، هذا هو علاش المغرب اللاعبين كانوا عارفين النتيجة انهم خاسرين، لاعبين مخربقين حتى واحد واقف في بلاصتو، ما كانش ديك الحرارة ديال الهجوم، ما كانش ديك الفعالية، ما كانش كيشكلوا خطورة، ما داروا والو. تمريره وحده الشبكة ديال فرنسا، ما الحصيلة كانت هزيلة حتى بالنسبة للارقام، حصيله كانت هزيلة. الاستحواذ تقريبا 75% فرنسا، ما درنا والو في هذه المباراة، كلاونا بلا ملح. اخوان استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، عاشت المملكة المغربية، عاش شعب الابي. خليتكم راحة، نتلاقاو في المقطع القادم ان شاء الله، الله يعاونكم.